السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملوا l'exercice. نبداو l'exercice numéro 2 في la tête D numéro 2. Donc les coordonnées de M dans un repère orthonormé direct. Donc اشنو هي orthonormé؟ هي orthogonal او normé. orthogonal يعني ان هاد لي فيكتور هادو راهم perpendiculaire l'un par rapport à l'autre، يعني عمودين على بعضياتهم. كذلك نورمي يعني لا ديستونس ديال هاد الفيكتور هذا، لان كنعرفوا ان لي فيكتور راه عندهم مميزات. من بين المميزات ديال لي فيكتور هو لا ديستونس، ليكسونتريسيتي، لو سونس الى غير ذلك. دونك لا ديستونس ديال هاد يعني نورمي، بويسك نورمي دونك لا ديستونس ديالها ايتيغال ا، يعني المسافة ديال هذيك او ديال ديك الفيكتور يونيتير تساوي واحد. اورتو نورمي سون دوني اون فونكسيون دو طون. دونك هاد الفيكتور بوزيسيون، هاد البوان ماتيريال معرفة في لي كوردوني كارتيزيان اللي هما اكس ايغريك زد اون فونكسيون دو طون، يعني اكس دو تي تيغال تي موان 1، ايغريك دو تي تيغال موان تي كاري بلس 1، و زد دو تي كيساوي زيرو. يعني ما كاينش واحد ما كاينش لوبوزيسيون ديالها بالنسبه للزد، يعني في الزد راه كتساوي الزيرو. يعني الا شتي ديك النقطه راه بالنسبه لزد الا جيتي تحسب بشحال لوبوزيسيون ديال ام بالنسبه لزد راه تلقاه في الزيرو، يعني ما كاينش في الزيرو. يعني حنا كاينين غير في لو بلون تقريبا كاينين غير في لو بلون اكس ايغريك زد. دونك كاينين غير لو بلون رغم اننا زدنا هاد او زد. دونك عندنا اكس ايغريك زد هي اللي ديفيرون ا زيرو. دونك عندنا دو زاكس اللي هما ديفيرون ا زيرو. دونك راه هاد الغوبير بولير رغم انهم حاطين لي هاد او زد ما غتنفعني بوالو لان زد ايتيغال زيرو. ديتيرميني ليكواسيون دو لا تراجيكتوار، ديجا شفناها في واحد التمرين. ديتيرميني لا فيتاس اي لاكسيليراسيون، حمطناها في التمارين. لاكسيليراسيون طونجونسيال اي لاكسيليراسيون نورمال سيترون. ديدوير لو رايون دو كوربور رو دو تي اون فونكسيون دو طون. صافي هادشي اللي غادي فوالا. دونك غادي نبداو بليكواسيون دو لا تراجيكتوار. Donc l'équation de la trajectoire pour en fonction de temps. Donc pour déterminer l'équation de la trajectoire, il faut éliminer le temps. يعني خصنا نحاولوا نحيدوا لو طون من اكس. صافي. دونك نحاولوا نحيدوا لو طون، يعني تكون y اون فونكسيون دو اكس ماشي y اون فونكسيون دو طون. دونك هادشي اللي غادي نديرو. on a x de t est égal à t moins 1, ceci est équivalent à t est égal à x plus 1. Donc on remplace ceci dans y. Dans y, l'équation devient y de x. نعوض هاد t بهاد التعبير هذا ب x plus 1. donc x plus 1 plus 1 au carré. نحاول أنني ننشر y de x est égal moins x carré plus 2x plus 1 plus 1 plus 1 c'est plus 2. ولكن هنا غادي تكون عندنا مواه. دونك مواه غادي تمشي فحالها هذيك الواحد. ديك الواحدة تمشي وغادي ندخل كل شيء بالمو، ولكن بلاتي احسن ما نزربوش. بلس 1. دونك غادي ندخل هنا بموان
غادي تولي موان إكس كاري موان 2x و موان 1 بلس 1 سي 1. دونك غادي تحيد هادي، نقدر نبقى معمل انا بهاد الاكس هذا، نبقى معمل بهاد الموان، غتولي هنا بلس. اشنو هادي؟ هادي هي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار دو ام، هادي هي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار دو ام. دونك نجيبها لهنا. Donc, y de x est égal à moins x carré plus 2x. Parabole. Le parabole. La question numéro 2. On va déterminer la vitesse de ce point-là. La question numéro 2, donc la vitesse de m par rapport à r, ce n'est que la dérivée de cette expression-là. Donc x point, y point, z point. Z point est égal à 0. Y point, on a moins. Je vais le faire sortir de la dérivée. Qu'est-ce que j'obtiens? La dérivée de t au carré, c'est moins de t. La dérivée de 1, c'est 0. Pour x point, la dérivée de cette expression t, la dérivée de là est 1, et 1 est égal à 0. Voilà كيف ما كنلاحظوا بالنسبة لا فيتاس راها غادي تكون كونستونت في x، ولكن في y غادي تبدا تغير بهاد الزمن t. بالنسبة لاكسيليراسيون، l'accélération de m par rapport à r, la dérivée de l'accélération. L'accélération, c'est la dérivée de vecteur, c'est la dérivée de vecteur vitesse. Donc, c'est x2 point, y2 point, z2 point. Z2 point va rester 0. Y2 point moins, c'est 2. Donc, t est égal 0. T est égal 1. X, c'est 0. Donc, لاحظوا معايا أنه l'accélération في x est égal 0، يعني راه يا اما غاديه بواحد السرعه منتظمه او لا ما كتحركش نهائيا. داكوغ، هنا ما غاديش تتحرك نهائيا في الاكس، ما غاديش يكون التسارع في الاكس، ما غاديش يكون التسارع في الاكس، ما غاديش تبدا تسارع في الاكس تبدا تزيد في الاكس ولا تبدا تنقص. باش تبدا تزيد في الاكس يعني غادي في واحد اللاكس اكس، يا اما كنزيد في السرعه يا اما تنقص. بالنسبه هنا زيرو ما تنزيد ما تنقص. بالنسبه لايكغيك دو بوان، دونك حنا عندنا واحد السرعه التسارع اللي كيتناقص. دونك في الايكغيك التسارع مالو غادي تيتناقص، بحال كنت غادي في 100 دابا وليت تنرجع. هادشي هذا هو المعنى ديالو. غادي نجيب هادشي لهنا. فين غادي نكتب هادشي؟ اللهم عرفت بالله. غادي نجيب هادشي لهنا. دونك في دو ام، دونك هذه هي في اكس بوان اي بوان. غادي نحيد هاد زد بوان، صافي تتساوي الزيرو، حيد نول، حيد 1 وهنا موان 2 تي. نقدر نحيد دابا هاد التعبير. اللهم بقيت عاقل على السؤال اللي فات، بالله العلي العظيم ها هو تنفكر فيه دابا. دونك x 2 points c'est 0, y 2 points c'est moins 2. سولونا على الموديل ياك؟ الموديل نخدمو الموديل. déterminer la vitesse et l'accélération et déterminer l'équation de la trajectoire. حنا ما خاسرين والو، نحددوا لهم لي موديل. خاسرين شي حاجه نحددوا لي موديل. سؤال بحال زدتو انا ماشي مشكل. دونك لو موديل دو في اصلا غادي نحتاج هذا الموديل هذا، هو هاد اكس بوان كاري بلس y بوان كاري، يعني غادي تولي اش واحد على بويسونس 2 سي 1، وبالنسبه لموان دو تي
على بيسونس 2 هاد الموا غطير في حالتها جوج، دونك هنا 4 تي كاري. بالنسبة للموديل ديال لاكسيليراسيون غادي يكون هو اكس 2 بوان كاري بلس ايكغيك 2 بوان كاري، يعني لي كوردوني هادو راه لي كوردوني ديال ها هما. دونك 0 او كاري سي 0، هاد التعبير دونك سي 4 اللي غادي تعطينا هي زوج. فوالا فين غادي نكتبها؟ انا ما بقاش تفيدني هاد اكزرسيس نيميرو 2، يكون حتى اكزرسيس نيميرو 80. المهم ها اللي كيهمني هو 1 زائد 4 تي كاري. بالنسبة لاكسيليراسيون الموديل ديال لاكسيليراسيون هو جوج. فوالا نحددو لاكسيليراسيون طونجونسيال. كنعرفو ان لاكسيليراسيون طونجونسيال دو ام ما هي الا لا ديريفي ديال الموديل ديال في. L'accélération tangentielle, c'est la dérivée du module de la vecteur de vitesse. شنو هو le vecteur de vitesse فين هاي؟ دونك لا ديريفي ديالها شحال غيكون لا ديريفي ديال هذيك نيشان؟ غادي يكون هو لا ديريفي ديال الداخل اللي هو غادي يكون 8 تي لا ديريفي ديالو 0. هاد التعبير 4 غادي يخرج من الاشتقاق، غتبقى تي كاري. Donc la dérivée de t carré est 2t, 2 fois 4 c'est 8 avec t. Sur 2 la dérivée de 1 plus 4t carré. Donc هذا هو la dérivée. غادي تسامبليفا 8 مع 2 نقسم هنا على 4 نقسم هنا على 4 نقسم هنا على 2 نقسم هنا على 2 غادي تولي هي 4t sur 1 plus 4t carré. Donc l'accélération tangentielle ما هو إلا 4t sur 1 plus 4t carré. دابا لاكسيليراسيون نورمال نمسح. لاكسيليراسيون نورمال غادي تساوي هي في كاري، يعني الموديل ما درتش الفيكتور، يعني الموديل ديال في سور غو، ولكن هما سولوني على غو. قالوا لي في السؤال اللي من بعد سولوني قالوا لي حدد هاد غو. دونك هادي ما غاديش نطبق هاد القاعده هادي لانني غادي نحتاج باش نحدد. دونك اون سي كو، لاحظ معايا، اون سي كو لو موديل ديال لاكسيليراسيون كاري كيساوي لاكسيليراسيون نورمال بلس لاكسيليراسيون طونجونسيال. نبدا بالاكسيليراسيون طونجونسيال لاكسيليراسيون نورمال او كاري. كيفاش حددنا هادي؟ لاحظ معايا، واش باقي عاقل فاش قلت لك لاكسيليراسيون دو ام بارابور ا ار راه كتساوي لاكسيليراسيون طونجونسيال غاديه مع طو بلس لاكسيليراسيون نورمال غاديه مع ان. اشنو هما لي كوردوني؟ هما هادو. واشنو هو الموديل ديال هذا؟ الموديل ديال هذا شحال؟ ما هو الا الغاسين ديال لي كوردوني او كاري بلس اوميغا ان او كاري. انا فاش درت لك هنا او كاري حيدت الغاسين، بحال قلت لك دخلت او كاري هنا ودخلت او كاري هنا صافي. دونك راه هادي هي هادي من هنا وجدناها. دونك هادي انت كنخدم بهادي ما يكونش عندي التعبير ديال هادي، نقدر ما يكونش عندي التعبير ديالها، نقدر ما يكونش الى غير ذلك. دونك هادي اللي غادي نخدم بها دابا. هادي هاي او كاري هي 4. دونك انا بغيت لاكسيليراسيون نورمال. دونك لاكسيليراسيون نورمال حيد هادي حيد هو. اشنو هو هذا؟ هذا هو الموديل بلا ما ندير هاد سميتو او كاري دو ام بارابور ا ار موان لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. دونك هنا راه دخلت بالغاسين، دونك غادي يمشي الكاري لان هنا كلشي او كاري. بغيت انا ما بغيتش اوميغا انا اوميغا دو ان. لاحظ معايا هنا او كاري. دونك هادي هكا دايره. انا ما بغيتش اوميغا دو ان، ما بغيتش لاكسيليراسيون نورمال او كاري، ولكن بغيت غير اوميغا دو ان. يعني غادي ندخل هنا بالغاسين، ندخل هنا بالغاسين غادي يمشي الغاسين مع او كاري، وندخل هنا بالغاسين. هذا هو جوج
او كاري هي 4 ناقص هاد التعبير لاكسيليراسيون طونجونسيال هو هاد التعبير 4 تي سيغ، ولكن لاحظ معايا او كاري ها هاو 1 بلس 4 تي كاري. غادي نحتاج لي سباس ضروري. نبقى عندي ما ندير بهذاك الفيكتور بوزيسيون ونجي هنا. on sait que l'accélération de m par rapport à r, عندنا référentiel واحد, par rapport à r est égal, c'est au carré, est égal à l'accélération tangentielle au carré plus l'accélération normale au carré. Donc l'accélération de n, l'accélération normale au carré est égale à l'accélération de m par rapport à r au carré moins l'accélération tangentielle au carré. Donc l'accélération normale, حيد هذا الفيكتور. L'accélération normale ما هي إلا ندخل هنا بالغاسين غادي تولي لو غاسين de l'accélération de m par rapport à r moins l'accélération tangentielle. Voilà. L'accélération de m par rapport à r c'est 2, donc 2 à la puissance 2. Hein. 2 à la puissance 2 c'est 4 moins. ندير نيشان هذه على puissance 2. هذه على puissance 2 هي هذه على puissance 2. donc 4 في 4 16 تي كاري على هذه كاري دونك هي 1 زائد 4 تي كاري. نحاول نعمل دونك غادي تولي هي نعمل نيشان غتولي 4 في 1 هي 4 زائد 4 في 4 16 تي كاري ياك ناقص 16 تي كاري سيغ 1 زائد 4 تي كاري. هادشي راه غير الماط غير الماط هادشي غير تنوحد المقام صافي تنحاول نحصل على واحد المقام موحد. دونك 16 تمشي مع 16 تمشي مع 2 دونك هي 4 على 1 زائد 4 تي كاري. دونك لاكسيليراسيون نورمال ما هو الا 2 على الغاسين ديال 1 زائد 4 تي كاري. دونك هذا هو لاكسيليراسيون. تنظن راه قال لنا حدد لاكسيليراسيون نورمال اون فونكسيون دو طون. ها هو لاكسيليراسيون نورمال اون فونكسيون دو طون, لاكسيليراسيون طونجونسيال اون فونكسيون دو طون. فوالا دابا نحدد لاكسيليراسيون نحدد لو غايون دو كوربور صافي. نمسح لو غايون دو كوربور فين تلقاه في لاكسيليراسيون. شوف لاحظ معايا واش باقيين عاقلين فاش قلنا الا بغينا نحددو الغايون دو كوربور ما هي الا الموديل ديال لاكسيليراسيون فيكتوريال لا فيتاس vectorielle là c'est vers la puissance 3 sur l'accélération de m vectorielle la vitesse de m. واش باقيين عاقلين على هاد البارتي هادي. وكذلك الغايون دو كتساوي هي في كاري سور لاكسيليراسيون نورمال. دونك هادو جوج ديال الحلول تنحدو بهم. دونك حنا دابا باش نحددو خدمنا بهادي لانهم في المعطيات ديجا وجدونا باش نحددو الغايون دو كوربور. دائما السؤال الاخراني تيكون هو ديجا موجدك في الاسئله اللي قبل, يعني من الاسئله اللي قبل تستنتج هي نسيت من سميتو كتستنتج يعني الطريقه اللي غتطبق. دونك لو غايون دو كوربور هو لا كيسيون نيميرو 4 لو غايون de courbure. Donc, on sait que l'accélération normale est égale à v carré sur, يعني le module de la vitesse, sur rho. سموها rho. Donc, rho est égal à v carré sur l'accélération normale. و في كاري نكتبها هنا باش نشوف واش نعقل على هادي هي 2 عامل ل1 زائد 4 تي كاري.
وهاد في هي هادي ها نحيدها، غادي تولي هي 1 - 4 تي كاري. فوالا دونك لو غايون دو كوربور اشنو غادي يساوي؟ الكل على سي غادي يطلع الفوق. دونك 1 + 4 تي كاري عامل ل 1 - 4 تي كاري سور 2. دونك هذا هو لو غايون دو كوربور، هذا هو لو غايون دو كوربور. فوالا تنتمنى تكونوا فهمتوا معنا هاد البارتي هادي. شاركوا هادشي مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل الفائده للجميع، وديروا لنا التعليق شجعونا فيه، وهاد التمرين غادي نلوحو في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.